كوسيتي مكان جديد بيت جديد، زي ما دايما بقول لكم ان بقعد في السفر في اماكن كتيره حول العالم ببلاش مكان مقابل تبادل الخدمات. ايه هو تبادل الخدمات؟ هقول لكم حالا. كم ده تبادل الخدمات؟ ان انا اخد بالي من بنتك صح، ناكلها ونغير لها اللتر ونغير لها الميه كل يوم، وده كل الموضوع بنلعب معاها. ف هسيب لكم لينك التطبيق اللي انا بلاقي فيه الاماكن الحلوه الجميله دي حول العالم، ازاي الاقي اماكن مجانا في السفر. عايز اقول لكم ان انا قاعده في اغنى مكان في مكسيكو سيتي، ومنطقه اسمها لا كونديسا. بصراحه المنطقه جميله جدا وانا مبسوطه. طيب ايه ليه بقعد هنا فور فري؟ زي ما قلت لكم باخد بالي من حيوان اليف، او باخد من بالي من النباتات الموجوده في البيت دي كلها. عندي لفه سريعه في البيت، افرجكم على البيت وافرجكم على كميه الاشجار الموجوده جوه البيت وكميه الاشجار الموجوده بره مكسيكو سيتي. وهسيب لكم لينك التطبيق في الديسكربشن بوكس، تقدروا تشتركوا بالتطبيق وتسجلوا عليه وفي سفرتكم الجايه تستخدموه عشان تاخدوا اقامات مجانيه 5 ستارز. اللي انا بقعد فيها الشقه اللي انا قاعده فيها دي دوبلكس طبيعي، وفي اغلى اماكن مكسيكو سيتي تقريبا الايجار هنا عامل اكتر من 50,000 دولار في الشهر. فالاسعار هنا غاليه فعلا. وانا قاعده في فور فري مقابل بس اخد بالي من بم بم والاشجار الموجوده ارميها. فاخدكم في الجوله في المكان اللي انا قاعده فيه، وبرده هوريكم الريتم بتاعي مع بم بم. سبسكرايب، بتقول لكم سبسكرايب. يس، يلا بينا نوريهم الروتين بتاعك. يعني هنحط لك الاكل ونغير لك الميه وننظف اللتر. يلا بينا بم بم. انا بحب اصحى بدري زي ما انتم عارفين. هاي بم بم، اقعد اقرا في الكتاب بتاعي واقعد العب مع بم بم. بم بم عندها فرشتين، في واحدة بتحبهم أكتر من التانية، هي بتحب البيربل دي شوية بس هي بتحب أوي. كم هير كم هير نو هير بام بام هير أوكي. بس سرحناها شعرها الصبح نو هير جود جيرل. طب يلا بتعشق تسرح، شوف رايحين عايزه الاثنين. حط لها الميه في الحمام هنا علشان الارض هنا خشب. And a string, you don't understand the pain it brings. You don't ever want to give me wings. You don't ever want to set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted. You've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh. Everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. If I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed.
dead when you regret everything that you did, that you said. I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you, I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats in the street. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
ده روتيني الصباحي مع بمبم، ان اربي لها الميه واحط لها الاكل وانضف لها اللتر وانا يعني اسرح لها شعرها الصبح. وقت الظهر بقعد العب معاها شويه، بالليل نقعد نلعب معاها شويه، وده كل ما في الموضوع. مش يعني مش مفروض ان انا اقعد في البيت عدد ساعات معينه، بس هو كل اللي مطلوب مني ان انا ابات في البيت. يعني مش بيحبوا ان انا مثلا اسيب حيوانهم الاليف في البيت وانا ابات بره اسهر بره كده، بس غير كده روتين بسيط جدا، مش مطلوب مني اي حاجه زي ما انتم شايفين، اكل وشرب طبقين قد كده اهو، وتغيير اللتر بس، ده كل ما في الموضوع. اتمنى يكون الفيديو فاتكم واستفدتوا، واتمنى ان انتوا تشتركوا بالقناه وتفعلوا جرس الاشعارات وتتفرجوا على بقيه الفيديوهات التانية اللي انا بنزلها عن حياتي في السفر، سواء ازاي بعمل بسافر بسفر اقتصادي والاماكن اللي انا بزورها وعلاقتي باصحاب البيوت اللي انا بسافرها. اكتبوا لي ارائكم في الكومنتات تحت، واشوفكم في فيديو جديد. باي باي.